النهارده جايب لكم مسلسل رعب من العيار التقيل عن ساحر ورث قدراته السحرية من أمه، ولما مات روحه اتحبست جوه آلة كاتبة، وعلشان يرجع تاني لازم يجند أرواح الظلام علشان يكون بيهم جيش في ليلة القمر الدامي. فلو عاوز تعرف خلاصة الحكاية تابع معانا الفيديو للنهاية، وما تنساش تصلي على النبي وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس لو عاوز يوصلك مننا كل جديد. ويلا بينا. بتبدأ الأحداث بفيلة باردز بمنطقة غوا سنة 1983، وعامة الكاتب مضاف ماثيوز بيبتدي يكتب على الآلة الكاتبة قصته الجديدة شبح سلطان بور. وقبل ما يبتدي في كتابة القصة وتحديدا الساعة 12 بعد نص الليل، حفيدته جيني بتروح له المكتب وبتقول له إنها خايفة لأنها سمع صوت بنت بتعيط في أوضتها، فبيشيلها وبياخدها على أوضتها وبيقول لها أنا سبق وقلتلك إن مفيش حاجة اسمها أشباح. فبتقول له بس أنت كتبت في قصتك الأخيرة إن الأشباح بتظهر بالليل. فبيقول لها دي قصص مش حقيقية، وعلشان أثبت لك إن مفيش حاجة اسمها أشباح هدخل معاكي الأوضة. وفعلا بيدخل معاها الأوضة وبيفتح الدولاب، وبعد كده بيبص ورا الستاير وبيقول لها إن الدنيا أمان، وبعدها بينيمها على السرير. فبتقول له أنا عاوزة المربية بتاعتي، فبيعرفها إنها هتيجي بعد 3 أيام. وقبل ما يخرج من الأوضة بتقول له وهي مرعوبة في حد بيعيط تحت السرير، فبيروح يبص تحت السرير وساعتها بيتفاجئ إن حفيدته قاعدة تحت السرير وبتقول له في حد نايم على سريري. وطبعا ساعتها بيترعب، ولما بيبص فوق السرير بيشوف شبح حفيدته وهي قاعدة فوق السرير وبتمد إيديها ناحيته، وفجأة بتقفل قبضة إيديها فبيقع ميت. وبتعدي سنين كتيرة لحد ما بنوصل للوقت الحالي. بنت عندها 10 سنين اسمها سميرة، هي وغبلو وديف زمايلها في الفصل بيأسسوا نادي بيسموه نادي صيادين الأشباح، وبيتجمعوا في مقر النادي بتاعهم واللي بيكون جوه مركب قديم على شط البحر. وساعتها بيتكلموا عن قصة شبح سلطان بور، وسميرة بتقول لهم إن مضاف مات في نفس اليوم اللي بدأ يكتب فيه القصة، والموضوع ده وراه سر لازم يعرفوه. وبتقول لهم إن الشرطة لما لقت جثة مضاف لقت جنبها الآلة الكاتبة وصفحات القصة، وإن احتمال كبير إن اللي كتب القصة هو الشبح اللي ظهر لمضاف في الليلة دي، وإن مش بعيد إن الشبح ده يكون هو اللي قتله. فديف بيقول لها إن الشرطة قالوا إن مضاف مات بالسكتة القلبية، فسميرة بتقول له إنه مات بالليل، والشرطة اكتشفوا جثته تاني يوم الصبح وكان وشه متجمد من الخوف. فغبلو بيقول لها لو فرضنا إن كلامك صح، ازاي الشبح كتب القصة على الآلة الكاتبة؟ فديف بيقول له إن الأشباح بتتكون من غشاء خارجي من البلازما، وما بيبقاش ليها شكل في النهار لكن بالليل بتقدر تاخد شكل أي شخص. وفي اللحظة دي صاحب المركب موسى بيوصل وبيطردهم من المركب، وبيقول لهم أنا حذرتكم قبل كده من دخول المركب بتاعي. وقبل ما يضربهم كلب سميرة بيهاجمه وبيشدوا من رجله لحد ما هم بيهربوا. ولما بيمشوا موسى بيروح يفتح الصندوق اللي بينام عليه وبيطلع منه علبة صغيرة بيفتحها وبيطمن اللي جواها لسه موجود. وعلى فكرة اللي جوه الصندوق ده حاجة متعلقة بالسحر الأسود، وهنعرف قصتها كمان شوية. تعالوا بقى نروح لعيلة جيني حفيدة مضاف اللي بيكونوا في طريقهم لقصر بارديس. وفي نفس الوقت سميرة واصحابها بيقرروا انهم يدخلوا لفيلة بارديس علشان يدوروا على الشبح اللي ساكن في الفيلا. وعلى الجهة التانية عيلة جيني بيوصلوا للفيلا وعربية العفش بتكون وراهم، وسميرة واصحابها بيشوفوهم عن بعد فبيعرفوا انهم هيسكنوا في الفيلا. في الأثناء دي جيني بتشوف ابنها فيكرام وهو بيقرأ قصة الأشباح اللي جده كتبها، فبتاخد منه القصة وبتتعصب عليه وبتقول له أنا نبهت عليك أكتر من مرة إنك ما تقرأش قصص الأشباح لأنها كائنات خرافية وملهاش وجود، والأحسن إنك تهتم بدروسك. وعامة رافي أبو سميرة اللي بيشتغل ضابط بيشوف بنته واصحابها وبيلوم عليهم لأنهم هربوا من المدرسة زي عادتهم. ولما هو كمان بيشوف عيلة جيني وهم قصاد الفيلا بيستغرب، وبياخد معاه سميرة واصحابها وبيروحوا للفيلا وبيتعرف على جيني وجوزها بيتر وابنهم فيكرام وبنتهم أنيا، وبيقول لهم إن القصر ده بقاله فترة كبيرة جدا مهجور، وإنه لما شافهم حب يتعرف عليهم. وفي الأثناء دي أنيا بتروح ورا الفيلا علشان تكلم صاحبتها في التليفون، وساعتها بتلاحظ في شخص بيراقبها من شباك أوضة في الدور الثالث للفيلا. فبتاخد بعضها وبتطلع على هناك لكنها ما بتلاقيش أي أثر للشخص، أو بمعنى أصح للشبح اللي كان بيراقبها. وبتتفاجئ إن في عامل من العمال اللي بينقلوا العفش وراها، فبتقول له إيه اللي جابك هنا؟ فبيشاور لها على كرتونة موجودة على الأرض وبيقول لها إن أمها طلبت منه يشيل الكرتونة دي ويخرجها من البيت. وعلى الجهة التانية أمها بتكون في أوضتها القديمة وبتفتكر كلام جدها ليها، ووقتها بتبتدي تفتح الدولاب وبعدها بتدور ورا الستارة وبتبص تحت السرير. وفي اللحظة دي حد بيترمي على السرير بعنف فبتترعب، لكن بعدها بتكتشف ان ابنها هو اللي رمى نفسه على السرير. المهم ان بيقول لها انه عاوز الاوضه دي تبقى بتاعته فبتوافق. وفي اللحظه دي بنتها والعامل بيكونوا عند باب الاوضه، وبنتها بتفضل تترجاها انها تسمح لها تحتفظ بالاله الكاتبه، وبعد الحاح شديد منها بتوافق. وساعتها بيبان على العامل انه اتضايق. طيب ايه علاقه العامل بالاله الكاتبه دي؟ هقول لكم.
في شخص غامض كده كلف العامل ده انه يجيب له الآلة الكاتبة دي في مقابل انه يديله مبلغ مش بطال. المهم ان الشخص الغامض ده لما بيعرف ان العامل ما قدرش يجيب له الآلة الكاتبة بيتضايق، وعامة العامل بيهدده انه لو ما ادالهوش الفلوس اللي اتفقوا عليها هيفضحه، وهيقول لاصحاب الفيلا انه كلفه بسرقة الآلة الكاتبة، فبيتعصب عليه وبيقتله. وفي نفس اليوم بالليل سميرة بتتفرج على برنامج لشخص اسمه دكتور سبيرت اللي بيتكلم مع المذيعة عن قدرته على رؤية الأشباح والكلام معاهم. ولما أبوها بيدخل عليها بتخبي التاب لكنه بيقدر يشوفه، ولما بيسألها إيه سر اهتمامك بعالم الأشباح بتقول له إنها نفسها تتواصل مع أي شبح، وتطلب منه إنه يخلي شبح أمها تكلمها. وهنا أبوها بيتعاطف معاها وبيقول لها مفيش حاجة اسمها أشباح، وبيطلب منها تنام علشان تصحى الصبح بدري وتروح للمدرسة. وعامة فيكرام بيروح الصبح للمدرسة وبيطلع إنه في نفس فصل سميرة وأصحابها، وكمان بيقعد في نفس الديسك جنب سميرة، فبتطلب منه انه ينضم ليهم في نادي صيادين الاشباح. فالموضوع بيعجبه وبيوافق. وعلى الجهة التانية جيني بتوصل جوزها للشغل وبتروح تشتري شوية حاجات للبيت، ولما بتلاقي نفسها جنب الاسم بتروح لرافي وبتطلب منه يدور لها على المربية بتاعتها، لكنها ما بتبقاش عارفة اسمها ولا اي حاجة عنها. فرافي بيقول لها ان الموضوع صعب لكنه هيدور عليها وهيبلغها لو قدر يوصل لها. ولما بترجع للبيت بتجهز الاكل في المطبخ، وفجأة بتسمع صوت تكتكة الآلة الكاتبة، فبتروح لمكتب جدها القديم، وهناك الآلة الكاتبة بتكون موجودة على المكتب، ما بيبقاش فيه أي حاجة غريبة. فبتكتب على الآلة الكاتبة جملة واحدة وهي الأشباح مجرد خيال. وهنا جرس الباب بيرن فبتتفزع وبتقوم تفتح الباب، وساعتها بتشوف فيشال اللي جوزها كلفه علشان يدور لهم على خدامة، وبتكون معاه الخدامة ماريا، وبيعرف جيني بيها. وبيكون واضح من ملامح ماريا وتوترها إنها سمعت كلام سكان المنطقة عن إن الفيلا دي مسكونة، لكن لأنها محتاجة للشغل وافقت إنها تشتغل خدامة في القصر المسكون. وعامة جيني بترحب بيها وبتسمح لها بالدخول. وبس يا سيدي الشخص الغامض بيتعين مدرس حساب في مدرسة سميرة وأصحابها، وبيعرف نفسه للطلاب على إنه مدرس الحساب الجديد واسمه أميت. وعلى الجهة التانية رافي وشريكه بيروحوا الحمام الحانة اللي اكتشفوا فيه جثة عامل التوصيل، وجيمس صاحب الحانة بيوصف لهم الحالة اللي لقى عليها جثة العامل، وبيقول لرافي إن العامل ده غريب عن المنطقة لأنه ما شافوش قبل كده. وبيدي رافي كارت لقاه في جيب العامل، والكارت ده بيكون ما هو إلا بطاقة تعريفية لشركة نقل العفش اللي العامل كان شغال فيها. المهم إن رافي بيسأل صاحب الحانة عن المربية اللي كانت شغالة في فيلة باراديس سنة 83، فبيقول له إن كل اللي يعرفوا عنها إن اسمها سارة، وإنها كانت عاوزة تسيب الشغل في الفيلا بعد ما كارول أم جيني ماتت، لكنها فضلت شغالة كمربية لأنها كانت مرتبطة بجيني جدا. وبيقول له إن مضاف ما كانش إنسان طبيعي وكان بيلجأ للسحر الأسود علشان يكتب قصص رعب، وبيقول لهم أنا كنت شغال عنده. وفي الوقت ده كان في إشاعة إن مضاف بيشتري الجثث علشان يعمل بيها سحر أسود وطلاسم وحاجات زي كده. وبيقول لهم إن في راجل مات في السجن بطريقة غريبة، وساعتها مضاف ادى رشوة لممرض في المشرحة اسمه موسى علشان يجيب له الجثة على البيت، وفعلا نفذ اللي طلبه منه. وموسى ده كان جوز سارة مربية جيني. وبيكمل كلامه وبيقول للظابط إن أرملة الراجل الميت جات لمضاف الفيلا وترجته يسلمها جثة جوزها فرفض. وهنا بقى كارول خدت بنتها جيني وحاولت تسيب الفيلا، لكن ابوها خلى الحارس يقفل بوابة الفيلا. وتاني يوم الشرطة جت الفيلا علشان تحقق في الموضوع، لكن مضاف قدر بفلوسه ومعارفه انه يقفل التحقيق. ومن بعدها مفيش ضابط خطة جوه الفيلا. ولما رافي بيسأل جيمس امتى كارول ماتت، بيقول له بعد اسبوعين بالظبط من طرد مضاف لأرملة الراجل اللي مات في السجن. وموتها ما كانش طبيعي لانها هي اللي انهت حياتها ورمت نفسها من شباك الدور الثالث في الفيلا. ولما رافي بيسأل عن مكان سارة بيقول له انها بعد موت مضاف اتطلقت من جوزها وبعدها سابت غوة ورجعت لقريتهم بدوم. ولما بيسألوا موسى فين دلوقتي بيقول له محدش يعرف، كل اللي نعرفه عنه انه فقد رجله في حادثة، عايش بقى ولا ميت محدش يعرف. وهنا بقى يا صديقي بنكتشف ان جوز سارة ما هو الا موسى الراجل الأعرج اللي عايش في المركب. وفي نفس اليوم بالليل الآلة الكاتبة بتكتب لوحدها الأشباح حقيقية مش خيال. وبعد لحظات بنشوف جيني وهي نايمة في سريرها، وجنبها وقريب قوي منها بيظهر شبح نسخة طبق الأصل من جيني. وتاني يوم الصبح ماريا بتوصل للفيلا وبتبتدي توضب المكان، وساعتها بتسمع صوت تكتكة الآلة الكاتبة، فبتروح لأوضة المكتب فبتشوف جيني وهي بتكتب على الآلة الكاتبة، فبتسألها أحضر لك الفطار، فبتقول لها لأ أنا هشرب شاي كمان شوية، وبتسيبها وبتطلع على الحمام. وعامة ماريا بتروح تكمل تنظيف، وإذ فجأة بتلاقي جيني بتفتح الباب وبتدخل للفيلا. وبس يا سيدي ماريا بتتسمر في مكانها
وبتطلع تجري، ولما جيني بتقول لها في ايه ورايحه فين بتشاور لها على الحمام اللي موجود في الدور التاني، وبتقول لها انا همشي من هنا وانت كمان لازم تمشي. ولان ماريا بتتكلم بلهجه التاميلي اللي جيني ما بتعرفش منها غير كلام قليل جدا، ما بتقدرش تفهم هي عاوزه تقول لها ايه. المهم ان ماريا بتطلع تجري على الكنيسه، وساعتها بتتفاجئ ان شبح جيني اللي ظهرت لها في الفيلا ماشيه وراها، وبتقول لها انت رايحه فين؟ انت فاكره ان المكان اللي انت رايحه له ده هيحميكي مني؟ وبتروح مادة ايديها قدامها وقافله قبضه ايديها وكانها بتعصر حاجه بكل قوتها. وفي الاثناء دي ماريا بيبتدي ينزل دم من عينيها وبقها، وبعدها بتحط ايديها على قلبها، واول ما شبح جيني بتفتح قبضه ايديها ماريا بتموت. وعلى الجهه التانيه الآلة الكاتبه بيتصلح جزء منها وكانها استمدت قوتها من موت ماريا. وعامه رافي بيكون بيوصل بنته بعربيه الشرطه، وفجاه بنته بتقول له وقف العربيه بسرعه، ولما بيوقفها بتطلع تجري وبتعدي الطريق، فابوها بيجري وراها، وساعتها بتوري له اعلان على سور الشارع مكتوب فيه ان مستر سبيرت هيكون موجود في المهرجان اللي هيتعمل في الحي بعد اسبوع. فابوها بيتعصب عليها وبيقول لها لو عديتي الشارع بالطريقه دي مره تانية مش هسمح لك انك تخرجي من البيت. فبتعتذر له وبتطلب منه انه يسمح لها تروح للمهرجان، فبيقول لها هفكر في الموضوع لو وعدتيني انك ما تعمليش كده مره تانية. فبتقول له اوعدك. وتاني يوم جيني بتكلم جوزها في الشغل وبتقول له انها حاسه بالذنب لانها ما وقفتش ماريا لما طلعت تجري، فبيقول لها بطلي تلومي نفسك، انت مالكيش دعوه باللي حصل لها. وهنا السكرتيره بتقول لبيتر ان مراته مستنيه بره، فبيستغرب وبينهي الاتصال مع جيني، ولما بيطلع يشوف مين اللي بره بيلاقيها بيانكا، فبياخدها وبيروحوا يقعدوا في كافيه. وساعتها بيانكا بتقول له انه مديون لجوزها ب 2 مليون كرو، وانه لو ما رجع لهمش الفلوس مش هترحمه. فبيقول لها ان جوزها دخل معاه مشروع وخسر فلوسه، فبتقول له انا ماليش دعوه بالكلام ده، يا الفلوس ترجع يا هوريك الوش التاني، وبتسيبه وبتمشي. وعلى الجهه التانية لما رافي وشريكه بيروحوا للمشرحة علشان يشوفوا جثة ماريا، الدكتور بيوري لهم قلبها واللي بيكون لونه أبيض تماما وكأن شخص عصره من الدم وهو جوه القفص الصدري. وطبعا الموضوع بيبقى مش منطقي بالمرة، ورافي وشريكه والدكتور بيكونوا مستغربين من اللي هم شايفينه ومش عارفين أي سبب ليه. وفي المجمل جوز ماريا بيطلب من رافي يطلع له تصريح بإنه ياخد جثة مراته، فبيقول له إنه هيستلمها النهارده، وساعتها بيشكره وبيقول له إنها ما كانتش عاوزة تشتغل في فيلة بارديس، لكن هو اللي أجبرها على الشغل لانهم محتاجين فلوس. ولما رافي بيساله عن مواعيد شغلها بيقول له انها بتروح الشغل الساعه 8 الصبح، فرافي بيقول له غريبه، وايه اللي خلاها تسيب الشغل بعد اقل من نص ساعه من وصولها؟ وده لان الدكتور الطب الشرعي قال في تقريره انها ماتت الساعه 8:25 دقيقه. وعامه جيني بتفتكر ان ماريا قبل ما تخرج من الفيلا شاورت لها على الحمام، فبتروح على هناك وبتدور على اي حاجه غريبه لكنها ما بتلاقيش حاجه. ولما بتبص من الشباك بتشوف عربيه الشرطه وهي بتدخل لساحه الفيلا، فبتخرج من الحمام، وهنا بنشوف ان شبح جيني ظهرت في مراية الحمام. وعامة جيني بتنزل تقابل رافي فبيسألها عن ماريا، فبتحكي له اللي حصل، وساعتها بيقول لها ان جيمس صاحب الحانه اللي موجوده في الحي كان بيشتغل عند جدها، ولما ساله عن المربيه قال له ان اسمها ساره وانها من قريه بادوم وجوزها اسمه موسى، ومفيش حد يعرف هو فين ان كان عايش ولا ميت. وفي الاثناء دي موسى بيسلم الصندوق الصغير لاميت، فبياخده منه وبيفتحه، وساعتها بيطلع منه تمثال خشب على شكل شخص، وبعد ما بيشوفه بيرجعه تاني للصندوق، وبيقول له موسى احمي تمثال فقير بحياتك. فبيقول له انا بقالي 30 سنه بحميه، وعلشان سبت مراتي واصحابي وكل الناس اللي اعرفهم وعايش وحيد ماليش حد بسببه، وكفايه بقى لحد كده وبس يا سيدي. اميت بيتعصب عليه وبيحاول يخنقه وبيقول له انت عايش لحد دلوقتي لانك بتحمي تمثال فقير، غير كده كان زمانك ميت من زمان. وبيساله عن الراجل التاني اللي كان بيشتغل معاه عند مداف، فبيقول له اسمه جيمس وهو مالك الحانة اللي في الحي، فبيسيبه وبيعتذر له وبيقول له انه هيروح يتكلم مع جيمس. وهنا موسى بيقول له ايه اللي هيحصل بعد كده، فبيقول له هنستنى ليلة القمر الدامي. وعلى الجهة التانية جيني بتفتح صناديق جدها القديمة، فبتلاقي جواها صفحات من كتب طلاسم وتعاويذ وسحر اسود، وكلها بتكون مرتبطة بالقمر الدامي ده، غير مقالات مقطوعة من الجورنال عن فقير اللي بيدعي ان عنده قوة خارقة، ومقال تاني عن الاختفاء الغريب لجثته. فبتاخد بعضها وبتروح لجيمس وبتعرفه بنفسها وبتسأله عن مربيتها، فبيقول لها انها رجعت لقريتها بادوم اللي بتبعد عن منطقتهم ساعتين تقريبا، وبيقول لها انها لو عاوزة تعرف عنوانها فلازم تروح لبريد قريتها لان ليها معاش بتقبضه من هناك كل شهر. فبتخرج من الحانة وبتكلم جوزها وبتقول له انها هتروح لمربيتها في قرية بادوم. في الاثناء دي رافي بيطلب من واحدة من الضباط انها تعمل تحريات عن مضاف وموت كارول ام جيني. وفي نفس الوقت اميت بيروح لجيمس الحانة وبيقول له ان روح فقير موجودة جوه فيلة مضاف ومستني ليلة القمر الدامي علشان يظهر. ساعتها جيمس بيتصدم وبيقول له موجود فين في الفيلا، فبيقول له ما يخصكش لكن لما احتاجك هلاقيك جنبي صح، فبيخاف منه وبيقول له ايوه، وساعتها بيقول له فقير هيكافئك. وبعد ما اميت بيمشي جيمس بياخد بعضه
وبيروح يقابل جيني وهي رايحة تحضر جنازة ماريا، وبيوقفها وبيقول لها إنه عاوز يكلمها في موضوع مهم، لكنها بتقول له إنها مش فاضية دلوقتي ورايحة تحضر الجنازة، وبتقول له إنهم ممكن يتكلموا في وقت تاني، فبيمشي وبيسيبها، لكنها بترجع توقفه مرة تانية وبتقول له كنت عاوزني في إيه؟ فبيحذرها من إن في شبح في القصر وعلشان كده لازم تسيب القصر فورا. وهنا بقى بيتفاجئ إن اللي بيتكلم معاها ما هي إلا شبح جيني واللي بتقتله بنفس الطريقة اللي قتلت بيها ماريا. مين بقى اللي بيشوف اللي حصل ده؟ سميرة، فبتترعب وبتجري على الكنيسة، وفي المجمل الآلة الكاتبة بتتصلح وشكلها بيرجع زي ما كانت زمان، وكأن كل شخص بيتقتل بيرجع للآلة الكاتبة جزء من قوتها. أما سميرة فلما بتروح للكنيسة بتتفاجئ إن جيني موجودة في الجنازة، وفي نفس اليوم بالليل شبح جيني بتلف إيديها حوالين رقبتها وبترفعها عن الأرض، وبإيديها التانية بتطلع قلب سميرة من جسمها. وهنا سميرة بتصحى من النوم وهي مرعوبة وبتطلع تطمن على أبوها فبتلاقيه نايم. وعامة تاني يوم الصبح جيني بتشوف خبر موت جيمس في الجورنال، وساعتها بتتصدم وبتوري الجورنال لبيتر وبتقول له إنها اتكلمت معاه امبارح، فبيقول لها صدفة مش أكتر. على الجهة التانية رافي بيروح المشرحة وساعتها الدكتور بيوري له قلب جيمس وبيقول له إنه اتقتل بنفس الطريقة اللي اتقتلت بيها ماريا. ولما رافي بيخرج من المشرحة بيلاقي شريكه مستنيه وبيقول له إنه عمل تحرياته وسأل الناس في الكنيسة، فعارف منهم إن آخر حد شافوه جيمس بيتكلم معاه هي جيني. فبيقول له جيني كانت فين لما جيمس مات؟ فبيقول له كانت في مراسم تأبين ماريا في الكنيسة. فبيقول له يبقى مستحيل تكون هي اللي قتلته لأن مفيش بني آدم يقدر يكون في مكانين في نفس الوقت. وفي المجمل سميرة بتروح للفيلا وبتقابل جيني وبتقول لها انها شافتها وهي بتقتل جيمس بنفس الطريقه اللي الشبح بيقتل بيها ضحاياه في قصه مضاف. فجيني بتقول لها انت لما دخلت الكنيسه مش شفتيني هناك؟ فبتقول لها ايوه، لكن الشبح بيقدر يظهر في مكانين في نفس الوقت وانا مش هقول لحد على اللي شفته ولا هقول لهم انك شبح، بس عاوزاك تساعديني وتوديني لامي. فجيني بتقول لها كل اللي مكتوب في القصه خيال ومفيش حاجه اسمها اشباح، لكنها ما بتصدقهاش وبتقول لها انا مش عاوزه منك حاجه، انا هقدر اوصل لامي لوحدي، وبتسيبها وبتمشي. وعامه رافي بيقول لشريكه والظابطه اللي كلفها بالتحريات عن موت إن موت عامل توصيل العفش هو وجيمس وماريا الرابط المشترك الوحيد اللي بينهم هي جيني. وفي نفس اللحظة دي جيني بتوصل وبتتصدم لما بتسمع كلامه، فبيقول لها إن هما التلاتة تواصلوا معاها قبل ما يموتوا. فبتقول له أنت كده بتخوفني، أنا كنت جاي أقول لك إن سميرة جات لي الفيلا النهاردة. وساعتها بيستغرب وبيقول لها إيه اللي خلاها تروح لك الفيلا. وعلى الجهة التانية سميرة بتروح للمركب علشان تقابل أصحابها هناك، لكنها بتتفاجئ بموسى قصادها، ولما بتحاول تهرب منه بتقع، وساعتها موسى بياخد شنطتها فبتهاجمه وبتقول له رجع لي شنطتي. وفي اللحظة دي أبوها بيوصل وبيهاجم موسى وبيقول له إزاي تتجرأ وتضرب بنتي. وعامة سميرة بتقول لأبوها موسى صديقي وكنت جاية هنا علشان أديله كتاب، وبتطلع من شنطتها قصة مضاف وبتديها له. فأبوها بيسيب موسى وبيقول لها إزاي راجل قد جدك يبقى صديقي؟ فبتقول له لأنه بيسمح لي أنا وأصحابي إننا نلعب في مركبه. وبتسأله عرفت طريقي إزاي؟ فبيقول لها سألت أصحابك. المهم إنها بعد كده بتوري له المكان اللي شافت فيه جيني وهي بتخلص على جيمس، فبيقول لها مستحيل لأنها كانت في الوقت ده في الكنيسة. فبتقول له إنها شبح وتقدر تكون في مكانين في نفس الوقت، فبيتعصب عليها وبيقول لها مفيش حاجة اسمها أشباح، أنا عارف إن أمك وحشتك ووحشتني أنا كمان، لكن اللي بيموت ما بيرجعش تاني. وبياخدها معاه وبيروحوا للفيلا، وهناك سميرة بتعتذر لجيني عن اللي قالته لها، فجيني بتقبل اعتذارها. تعالوا بقى اقول لكم ايه حكاية فقير ده وايه السر ورا اسمه الغريب. فقير كان عايش مع امه في قرية، وامه كان عندها قدرات خارقة كانت بتستخدمها في الخير، وكان عايش في القرية معاهم راجل اسمه كبير كان بيحبها زمان، لكن الظروف بعدتهم عن بعض واتجوز واحدة غيرها. المهم ان كبير لما تعب ولاده طلبوا منها انها تعالجه، فخدت ابنها وراحت له، وساعتها قال لها انه كتب كل أملاكه باسم بنته وطلب منها إنها تنهي حياته. فمرت بإيديها على قلبه وساعتها مات. وابنها كان شايف كل اللي حصل، ولما طلب منها تعلمه يكون زيها قالت له القوة اللي عندي أنا بستخدمها في الخير، لكن لو أي حد استخدمها في الشر هتكون قوة مدمرة، علشان كده مش هعلمها لك غير في الوقت المناسب. المهم إن ولاد كبير بيروحوا لها البيت وبيتخانقوا معاها لأن أبوهم كتب لها كل ثروته، فبتقول لهم أنا ما أعرفش حاجة عن الوصية دي، أنا وابني عايشين فقراء زي ما أنتم شايفين، وأنا هرجع لكم فلوس أبوكم. وتاني يوم ولاد كبير بيشوفوا ابنها وهو ماشي في الشارع، فبيمسكوه. واحد منهم بيقول له مش امك بتقول عليك فقير؟ احنا بقى هنوشم على دراعك اسمك الجديد فقير. وفعلا بيوشموا اسم فقير على دراعه. وعامة لما الولد بيرجع للبيت امه بتاخده وبتروح لولاد كبير وبتعاتبهم على اللي عملوه مع ابنها، وساعتها راجو ابن كبير بيحاول يتهجم عليها
فبتستخدم قواها وبتمد دراعها وبتضم قبضة ايديها، وساعتها عين راجو وبقه بيجيبوا دم، واول ما بتفرد كف ايدها راجو بيقع على الارض ميت. وفي نفس اليوم بالليل بتلم هدومها هي وابنها وبتقول له انهم لازم يسيبوا القرية ويمشوا، وانها كانت عايزة تستخدم قوتها في الخير، لكن هم اللي اجبروها انها تستخدمها في الشر. وفي الاثناء دي القرويين بيغرقوا البيت بالجاز وبيولعوا فيه، فبتحضن ابنها وبتقول له انا هديك حاجة هتخليك اقوى راجل على وش الارض، وهتتحكم في كل البشر اللي الخير ما ينفعش معاهم، الشر دايما هو اللي بينتصر. عاوزاك تكون جيش تدمر بيه العالم. فبيقول لها انا مش فاهم حاجة، فبتعرفه انه هيفهم لما يكبر، وبتقرب منه وبتهمس في ودنه بتعويذة، وفي نفس الوقت بتحط ايديها اليمين على قلبه، وبعدها بتغطيه وبتهربه من الشباك. ولما بتطلع للقرويين واحد منهم بيضربها بالنار فبتموت. وبتعدي سنين كتير وفقير بيكبر، بس حرفيا بيبقى اتحول لوحش، والشرطة بتدور عليه في كل مكان وبتنشر مواصفاته في الحي كله. وبالصدفة ظابطة اسمها مالا بتقابله وهو ماشي في الشارع، فبتراقبه لحد ما بتشوفه وهو داخل لبيته الموجود في الغابة، فبتروح تكلم خطيبها المفوض أشوك وبتبلغه باللي شافته. فبيقول لها ما تتدخليش انتي، وانا هجيب معايا قوة كبيرة وهاجي علشان نقبض عليه. وعامة لما فقير بيدخل للبيت بيكون في عدد من الأشخاص موجودين في البيت، ومن ضمنهم طفل عنده 7 سنين، فبيسيبهم وبيروح يقعد مع الطفل وبيتكلم معاه وبيرسم له رسمة اصطفاف الكواكب في ليلة القمر الدامي. يعني ايه بقى الكلام ده؟ يعني في اليوم اللي لون القمر فيه هيتحول للون الأحمر كل الكواكب هتبقى واقفة في صف واحد بما فيهم القمر، وده ما بيحصلش كتير. وبيقول له انه في اليوم ده هيقدر يسخر أرواح كتير علشان يسيطروا على الأرض ويحولوها لموت وظلام، وبيعرفوا ان في يوم القمر الدامي قوته هتتضاعف 10 مرات، وهيقدر يسيطر على سكان العالم ويخضعهم لسيطرته. وفي اللحظة دي بيسمع صوت مالا وهي بتخبط على الباب، فبيفتح لها، وساعتها بقى بتخترع له كدبة علشان يسمح لها انها تدخل تقابل مراته وابنه. فبيقول لها وماله اتفضلي، ولما بتدخل البيت بيقفل الباب وراها. وساعتها بقى يا سيدي بنكتشف ان كل الناس اللي شفناهم في بيت فقير ما هم الا اشباح لجثث اشخاص هو خطفهم وقتلهم ورماهم في بدروم البيت. وبالاشباح دي هيكون جيش الظلام اللي هيضاعف فيه قوته الخارقة زي ما قال الولد من شوية. وفي المجمل لما مالا بتلاقيه بيكلم ناس هي مش شايفاهم بتحاول تخرج من البيت، فبيقول لها الجزمة اللي انت لابساها دي جزمة ضباط الشرطة. وفي نفس اللحظة أشوك بيوصل مع قوة كبيرة من الشرطة وبيكون معاه مرات فقير وابنه. المهم ان في اللحظة دي مالا بتطلع تجري من بيت فقير، وساعتها بيطلع من البيت وبيمد دراعه قصاده وبيقفل قبضة ايده، وهنا مالا بتجيب دم من عينيها وبقها، فأشوك بيجري عليها. وفي اللحظة دي فقير بيفتح قبضة ايده، فمالا بتقع على الأرض ميتة، ووقتها أشوك بيتصدم. وفي نفس الوقت فقير بيرجع البيت وبيدخل وبيقفل ورا الباب. وبس يا سيدي فقير بيسمع صوت ابنه وهو بينادي عليه، فبيطلع من البيت وهو متعصب وبيقول لهم انتوا بتستغلوا ابني علشان تقبضوا عليا، انا بقى هخلص عليكم كلكم. وعامة بيستخدم قوته الخارقة وبيقتل في الضباط واحد ورا التاني. وساعتها مراته بتقول لأشوك غطوا عينيه، فبيجري ناحيته وبيغطي عينيه. وقتها فقير ما بيقدرش يشوف ولا يستخدم قوته وبيقدروا يقبضوا عليه. وبعدها بيكتشفوا الجثث اللي موجودة في قبو بيت فقير، وبيعرفوا ان الجثث دي هي جثث الاشخاص اللي تم الابلاغ عن اختفائهم من شهر تقريبا. بنرجع تاني بقى للوقت الحاضر، وساعتها فيكرام بيروح يتخانق مع سميرة وبيقول لها ازاي تقولي عن امي انها شبح وانها قتلت جيمس؟ هو انت علشان ما عندكيش عاوزة تحرميني انا كمان من امي؟ انا من النهارده مش عاوز اعرفك تاني، وانا منسحب من نادي الاشباح بتاعكم. وبيسيبهم وبيروح للفصل. وساعتها اميد بيفضل يجرجره في الكلام لحد ما بيقول له انه عايش في قصر بارديز، وان جده هو كاتب قصص الاشباح المشهور مضاف. ولما فيكرام بيساله اذا كان بيؤمن بوجود الاشباح بيقول له انا عمري ما شفت شبح علشان كده ما بامنش بوجودها. فبيقول له بس دكتور سبيرد شاف شبح قبل كده وهيكون موجود في المهرجان الاسبوع الجاي ونقدر نقابله ونساله. فبيبان على اميد انه مهتم بالكلام اللي عرفه من فيكرام. وعلى الناحيه التانيه سميرة بتروح لموسى وبتطلب منه يرجع لها القصه، وبتساله ان كان قراها، فبيقول لها واقراها ليه وانا عشت كل احداثها. فبتمسك في الكلمه وبتقول له احكي لي بقى كل حاجه بالتفصيل. فبيقول لها ان جدها كان عاوز يألف قصة رعب جديدة وكل الافكار اللي عنده خلصت، ولما شاف في الجورنال خبر القبض على فقير وادعائه انه عنده قوة خارقة بيقدر بيها يسيطر على البشر، وانه بيجمع الارواح علشان يصنع بيهم جيش لعالم الظلام، خد بعضه وراح له السجن، وهناك طلب منه يحكي له حكايته، فوافق بشرط انه يجيب له جذع شجرة فجابه له. وساعتها فقير بدأ يحكي له حكايته، ومضاف كان بيكتب وراه على الآلة الكاتبة. وفي نفس الوقت فقير كان بينحت الخشب بضوافره وبيشكله على شكل دمية صغيرة لنسخة طبق الأصل منه. وهنا بنرجع للوقت الحاضر علشان نشوف جيني لما بتوصل لقرية المربية بتاعتها، وتحديدا لمكتب البريد هناك، وبتقدر تاخد من الموظف عنوان المربية وبتروح لها، وأول ما بتشوفها بتتصدم وبتقول لها إيه اللي رجعك تاني؟ فبتقول لها إنها رجعت مع عائلتها، وبتطلب منها تحكي لها اللي حصل في القصر قبل موت أمها. فبتحكي لها نفس القصة اللي موسى جوزها حكاها لسمير، وبتقول لها في يوم جدك قال لأمي
لامك انا عاوز اخد معايا جيني للسجن علشان تقابل فقير، وطبعا امك رفضت. وهنا بنرجع بالزمن علشان نشوف كارول وهي بتقول لابوها انها مش هتسمح له ياخد معاه بنتها للسجن، لانها عارفه انه بيروح هناك علشان يقابل فقير اللي بيعمل اعمال السحر الاسود وبيقدم الاطفال قرابين للجن. فبيقول لها ما تكبريش الموضوع، انا مستحيل اذي حفيدتي. فبتقول له لو خدتها للسجن معاك غصب عني هقتل نفسي، وبتسيبه وبتمشي. ولما مضاف بيروح السجن تاني يوم بيقول للفقير انه مش هيقدر يجيب حفيدته، وساعتها فقير بيقول له انت ضعيف ومش قادر تتحكم في بنتك، وانا من غير طفله مش هقدر اوريك قدراتي. فمضاف بيترجاه انه يظهر له قدراته، وساعتها فقير بيقول له لما الانسان بيموت في ظروف مش طبيعيه روحه بتفضل محبوسه بين العالمين وبتدخل جوه اي كيان مادي، اما انا بقى فروحي هترجع لجسمي تاني بعد 3 ايام من موتي. هم فاكرين انهم لما يشنقوني بكره هيتخلصوا مني. واقفه كده ثانيه واحده يا رجاله، اكيد الكلام ده كله كفر، الكلام ده مش موجود في الاسلام، تمام؟ خلي بالك وانت بتسمع اي حاجه ما تصدقهاش، الكلام ده مش موجود في ديننا. بس كده نرجع نكمل. وعامه بيتكلم مع الضابط اشوك وبيقرا له الكلام اللي فقير قاله، واللي هو ان في ليله القمر الدامي لو اتباعه ضحوا بروح بريئه هيرجع تاني في جسد الشخص اللي تم التضحيه بيه، ووقتها هيبقى خالد وقوته الخارقه هتتضاعف ومفيش حد هيقدر يتغلب عليه. ومضاف بيقول للاشوك ان الكلام ده مفيش حد يصدقه، وبيديله كل اللي كتبه وبيقول له احرقه. فاشوك بيقول له بكره بعد ما نعدمه هحرقهم مع جثته. وعامه مضاف بيقول له لا ما تحرقش الجثه وجيبها لي على الفيلا. وبعد شويه موسى الممرض اللي شغال في المشرحه بيوصل مع الضابط لمكتب مضاف اللي بيتفق معاهم على اللي هيعملوه. وقتها مضاف ما بيبقاش عارف انه هيعمل اللي فقير عاوزه بالظبط. المهم ان بعد ما فقير اتعدم اشوك وموسى بيطلعوا جثته من المشرحه وبيروحوا بيها لمضاف. وعامه مضاف بيقول للظباط ان فات 3 ايام على موت فقير، وان لو كلامه صح روحه هترجع لجسمه النهارده، وتحديدا الساعه 12 بعد نص الليل. وهو بقى مستني يشوف ان كلامه صح ولا غلط. في الاثناء دي بقى جيني بتلاقي على الارض جنب مكتب جدها التمثال الصغير اللي فقير نحته لنفسه من لوح الخشب. طيب التمثال ده وصل هنا ازاي؟ الاجابه يا صديقي انه كان مع جثه فقير ووقع قبل ما يدخلوا الجثه لمكتب مضاف. وفي المجمل لما موسى بيشوف جيني بيقول لها انت ليه لسه صاحيه لحد دلوقتي؟ وايه اللي معاكي ده؟ فبتقول له دي عروسه وبتديها له. وهنا ساره بتظهر وبتقول لجوزها انت ايه اللي جابك هنا في الوقت ده؟ فبيقول لها مضاف كلفني بحاجه هخلصها وارجع للبيت. وعامه اشوك بيقول لمضاف الساعه عدت 12 وما اعتقدش ان في اي حاجه هتحصل. بيقول له معاك حق، خده ورجعه للمشرحه. وفي اللحظه دي فقير بيرجع للحياه وبيحاول يخنق اشوك، فبيطلع مسدسه وفي نفس اللحظه مضاف بيمسك الاله الكاتبه وبيخبط بيها فقير على راسه. وهنا اشوك بيقع على الارض وبتطلع طلقه من المسدس غصب عنه بتيجي في مفصل رجل موسى، فحرفيا رجله بتتكسر وبيقع على الارض. هنا بقى بنرجع للوقت الحالي وتحديدا لساره اللي بتقول لجيني امك رمت نفسها من الشباك بعد الليله دي باسبوعين، الفيلا مسكونه بروح شريره، لازم تاخدي جوزك وولادك وتسيبيها فورا. في الاثناء دي الشرطيه بتروح لرافي وبتقول له انها عملت التحريات اللي طلبها منها وقدرت تعرف ان تقرير وفاه كارول مكتوب فيه ان موتها كان انتحار وسبب الموت هو كسر في الجمجمه. لكن الغريبه ان كارول وقعت على ظهرها مع ان المفروض ان وشها يكون للارض علشان جمجمتها تتكسر زي ما التقرير بيقول. ومعنى الكلام ده ان في شبهه جنائيه في موتها وان حد زقها مش هي اللي رمت نفسها. وتاني يوم انيا بتقول لامها هو انت وديتي الاله الكاتبه للصيانه؟ فبتقول لها لا. وساعتها انيا بتستغرب لان الاله الكاتبه رجعت جديده وطبعا هي مش عارفه اي حاجه من اللي حصلت، وبتعرفها انها تطلع رحله مع اصحابها وهتقعد فيها اسبوع. المهم ان على الجهه التانيه سميره بتحكي لاصحابها كل اللي عرفته من موسى وبتقول لهم معنى كلامه ان فقير مات مره تانية في فيلة بارادايس ومضاف قتله بالاله الكاتبه. والكلام ده ملوش غير معنى واحد، ان فقير روحه اتحبست جوه الاله الكاتبه وعلشان كده لازم نلاقيها باي طريقه. والكلام ده لازم يحصل قبل ليله ظهور القمر الدامي. وبيقرروا انهم يروحوا للمهرجان ويستشيروا دكتور سبيرت علشان يقول لهم يتصرفوا ازاي. وفي نفس اليوم بالليل بيروحوا المهرجان وبيوصلوا لخيمه دكتور سبيرت وبيدخلوا يقابلوه. وسميره بتحكي له على كل حاجه وبتقول له ان روح فقير محبوسه جوه الاله الكاتبه. فبيقول لها والاله الكاتبه دي موجوده فين؟ فبتقول له في فيلة بارديس. وفي نفس اليوم بالليل جيني بتكون نايمه لكنها بتصحى على صوت تكتكه الاله الكاتبه، فبتروح للمكتب وساعتها بتلاقي كل حاجه طبيعيه. وبمجرد ما بتخرج من المكتب بتشوف قصادها شبح هو نسخه طبق الاصل منها، فبتترعب وبتقول لها انت مين؟ فبتقول لها انا انت. فجيني بتقول لها لا ده مش صحيح، انت مين؟ فالروح بتقول لها بكل برود انا الشخصيه اللي انت طول عمرك كنت بتتمني انك تكونيها ومن وانت صغيره واحنا عايشين مع بعض وبنقتل مع بعض. فجيني بتقول لها انا بحلم
بحلم وهصحى دلوقتي من الحلم. فالروح بتمسكها وبتقول لها لا انت ما بتحلميش، وقريب قوي هتفتكري كل حاجه. وفي اللحظه دي جيني بتصحى من النوم وبتروح لمكتب جدها، وساعتها بتتفاجئ ان الآلة الكاتبه اختفت. بنرجع بقى بالزمن لتاني يوم بعد موت فقير في الفيلا. ساعتها جيني بتلعب على الآلة الكاتبه وبتفضل تدوس على الزراير بشكل عشوائي، وفجاه صوابعها بتتجرح ودمها بينزل على الآلة الكاتبه، وحرفيا الآلة بتشرب دمها. ومن هنا جه الارتباط بين جيني والآلة الكاتبه. ولما امها بتاخدها علشان تطهر لها الجرح، وساعتها الخبطه اللي في جسم الآلة الكاتبه من اثر ضرب فقير بيها بتختفي. وهنا بنرجع للوقت الحاضر علشان نشوف جيني وهي واقفه مصدومه في مكتب جدها بعد ما الآلة الكاتبه اختفت. ولما بتشوف جوزها بتقول له هو انت وديت الآلة الكاتبه للتصليح؟ فبيقول لها لا، وبيعرفها انه مسافر لمومباي يومين تبع الشغل. فبتسلم عليه وبتودعه، وبعدها بتاخد بعضها وبتروح لبيت رافي، وهناك بتقابل سميرة اللي بتقول لها ان ابوها مش موجود. فبتعرفها انها جايه علشان تتكلم معاها هي، وبتقول لها انها ما صدقتهاش لما قالت لها انها شافتها وهي بتقتل جيمس، لكن امبارح شافت في بيتها شبهها بالظبط. وساعتها سميرة بتقول لها انا عرفت ان في شبح في الفيلا بتاعتك، روحه محبوسه جوه الآلة الكاتبه، والشبح ده شبهك وبيظهر في اي وقت هو عاوزه، علشان كده انت بتكوني موجوده في مكانين في نفس الوقت. وبتقول لها ان القصه بتقول ان لو استدعيتي شبح سلطان بور بيظهر وبيكون شبهك. فبتقول لها بس انا ما عملتش كده. فبتعرفها ان القصه بتقول انها علشان تستدعي الشبح لازم تضحي بدمك. فجيني بتقول لها انا مش فاكره اي حاجه. فسميرة بتقول لها لازم دلوقتي نروح بيتك ونفحص الآلة الكاتبه كويس. وعامه جيني بتقول لها ان الآلة الكاتبه اختفت. فسميرة بتقول لها انهم لازم يلاقوها باي طريقه، وان دكتور سبيرد ممكن يساعدهم ويقول لهم على مكانها. وبتاخدها معاها لمكان المهرجان، وبيدخلوا لخيمة دكتور سبيرد، وسميرة بتعرفه اللي حصل وبتقول له تفتكر ممكن نلاقيها فين؟ فبيتعصب عليها وبيقول لها بلاش لعب عيال، مفيش حاجة اسمها أشباح، وبيطردهم من خيمته. وطبعا هما ما بيبقوش عارفين انه راح للفيلا وسرق الآلة الكاتبة بعد ما قام اتكلفوا بسرقتها. المهم انه بيحط الآلة الكاتبة في عربيته وبيبعد بيها عن المهرجان، وبيقول لنفسه لو الكلام اللي ايمت قاله له صح يبقى هقدر احكم العالم كله بالآلة الكاتبة المسكونة. وفجأة بيلاقي ايمت واقف في نص الطريق، فبيوقف العربية. ولما ايمت بيحاول ياخد منه الآلة الكاتبة بيجرحه بالسيف اللي معاه، وساعتها ايمت بياخد منه السيف وبيغرزه في قلبه. وفي الأثناء دي سميرة بتاخد معاها جيني وبيروحوا لموسى، وبتقول له انها حكت لها كل حاجة. ولما بيعرف منهم ان الآلة الكاتبة اختفت بيقول لهم لازم نلاقيها وندمرها قبل ظهور القمر الدامي بكره. فجيني بتقول له ايه اللي هيحصل لو ما قدرناش نلاقيها؟ فبيقول لها ساعتها في راجل شرير جدا هيساعد الروح المحبوسه جوه الآلة انها تسكن جسم انسان وتدمر عالم البشر. وهنا سميرة بتطلب منه انه يبلغ الشرطه بكل اللي يعرفه. ففي الاول بيرفض، لكنها بتقدر تقنعه بان ابوها ضابط شرطه وهيحميه، فبيوافق انه يبلغه بكل اللي يعرفه. وبيطلع الصندوق الصغير وبيديلهم الدميه الخشب، وبيقول لجيني ان هي اللي اديتها له يوم الحادثه، وطبعا كالعاده بتكون ناسيه كل حاجه. المهم انه بيقول لهم ان الراجل الشرير طلب منه حمايه الدميه دي لانها هتكون سبب في رجوع فقير للحياه. وبعدها بياخدوا بعضهم بربطه المعلم وبيروحوا للقسم وبيوروا لرافي الدميه. وفي نفس الوقت موسى بيوصف اميت لرسام الشرطه. ولما سميرة بتشوف الصوره بتقول لابوها انه اميت مدرس الرياضيات بتاعها. وبس يا سيدي رافي بيطلب من شريكه انه يعمل تحريات عن اميت، وبعدها بياخد بعضه وبيروح لاميت البيت. وطبعا اميت بيتفاجئ وبيبان عليه التوتر. وعامه رافي بيقول له ان المدرس اميت اللي اتنقل للمدرسه مات من اسبوعين. وهنا الشخص اللي احنا لحد دلوقتي مش عارفين هو مين بيهاجم رافي وبيضربه بعنف، وبياخد الآلة الكاتبة وبيحطها في العربية وبيسوقها بأقصى سرعة. فرافي بيجري وراه وبيقدر ينط جوه العربية وبيحاول يوقفه، لكن بيزقه علشان يوقعه. وفعلا بيقع من العربية، لكنه بيكون قدر ياخد معاه الآلة الكاتبة اللي بياخدها وبيرجع بيها للقسم. ولما بيطلب من جيني انها تستلمها بترفض وبتقول له مش عاوزة الآلة الكاتبة دي تدخل بيتي تاني. ولما بترجع للبيت بتروح للدور الثالث وبتطلع المقالات اللي فيها صورة فقير، وبعدها بتطلع الدمية الخشب وبتصورها بتليفونها وبتكبر الصورة علشان تكتشف ان الدمية ما هي الا نسخة مصغرة من فقير. وتاني يوم الصبح سميرة بتقدر تقنع فيكرام انه يكتب جواب لشريك ابوها ويمضيه باسم امه ويطلب منه انه يسلمه الآلة الكاتبة. وفعلا بيعمل كده وبيستلم الآلة الكاتبة وبيشيلوها وبيروحوا بيها لفيلة بارديس علشان يتأكدوا إن كان في شبح فعلا محبوس جواها ولا لأ. وطبعا لما رافي بيشوف الجواب بيعرف إنه مزور وإن أكيد بنته هي اللي ورا الحوار ده. وفي الأثناء دي جيني بتروح لموسى، وقبل ما تتكلم معاه في أي حاجة الشخص اللي منتحل شخصية أميت بيوصل وبيسأل موسى على مكان دمية فقير. ولما ما بيردش عليه بيدور عليها في كل مكان لكنه ما بيلاقيش ليها أي أثر. وساعتها بيهاجم موسى وبيهدده بالسيف. فجيني بتقول له الدمية موجودة عندي في الفيلا. فبيقول لها القصة ابتدت بيكي وهتنتهي بيكي. وبعدها بيغرز السيف في جسم موسى. وفي نفس اليوم بالليل سميرة واصحابها بيوصلوا للفيلا وبيروحوا على المكتب علشان يحطوا الآلة الكاتبة هناك. واول ما بيدخلوا المكتب جيني بتظهر وبتقول لفيكرام برافو عليك انت رجعت الآلة الكاتبة لمكانها.
فبيقول لها يعني مش متضايقه مني؟ فبتقول له بالعكس انت عملت الصح. وهنا سميره بتشك فيها وبتقول للفكرام خلي بالك دي الشبح مش امك. فبيتعصب عليها وبيقول لها انت هترجعي تاني تتهم امي انها شبح؟ وبيروح لامه. وهنا جيني بتطرد سميره واللي معاها. فسميره بتقول لاصحابها خدوا الاله الكاتبه ويلا نمشي. وهنا جيني اللي بتطلع ان هي الشبح بتمد دراعها وبتقفل قبضه ايديها، فسميره بتقع على الارض. وفي نفس اللحظه جيني بتوصل وبتقول للشبح ابعدي عنها، وبتجري على سميره وبتحاول تفوقها لحد ما بتستعيد وعيها مره تانية. وهنا فكرام بيحاول يروح لامه لكن الشبح بتمنعه، والشخص الغامض بيقول لهم ان فقير هو اللي هيحدد مصيرهم. وعلى الجهه التانية رافي بيروح لموسى وساعتها بيلاقيه بين الحياه والموت. وفي الاثناء دي فقير بيقول لجيني ان دمها هو اللي هيرجع فقير للحياه مره تانية. وفي اللحظه دي القمر الدامي بيظهر في السماء، والشخص اللي احنا مش عارفين هو مين ده بيبتدي يردد التعويذه اللي هترجع فقير للحياه. وفي نفس الوقت بيبتدي يظهر دخان اسود في المكان. وعامه الشبح بتقول لجيني اخيرا القصه اللي احنا الاتنين كتبناها هتتحقق. فجيني بتقول لها قصه ايه؟ وهنا بقى الشبح بتفكرها ان بعد موت جدها روح فقير هي اللي اجبرتها انها تكتب قصه شبح سلطان بور. وبتقول لها لما دمك وقع على الاله الكاتبه فقير صنعني من دمك وخلاكي تكتبي قصته علشان العالم كله يعرفها. فجيني بتساله وايه اللي حصل لامي؟ فبتقول لها امك كانت عاوزه تبعدك عن الفيلا فانا وانت رميناها من شباك الدور الثالث. وبتقول لها كفايه كلام بقى فقير محتاج لدمك. وعامه الشخص الغامض بيطلب منها تردد ورا التعويذه وبيطلب منها تقول في ليله القمر الدامي اضحي بنفسي. ولما جيني بترفض تردد ورا التعويذه الشبح بتبتدي تضم قبضه ايديها. وفي المجمل بوغو بيقول للشبح انا عاوز ادخل الحمام. وفي نفس الوقت ديف وفكرام بيتخانقوا. وهنا الشخص الغامض بيفقد تركيزه. وفي اللحظه دي سميره بتاخد الاله الكاتبه وبتطلع تجري وبوغو بيزقه فبيقع على الارض، لكنه بيقوم مره تانية وبيجري ورا سميره اللي بتخرج بره الفيلا. فبيخرج وراها وبيحاول ياخد منها الاله الكاتبه. وهنا ابوها بيوصل وبينزل ضرب فيه. وساعتها سميره واصحابها بيقرروا انهم يدمروا الاله الكاتبه فبيجروا لحد ما بيوصلوا لتله عاليه. وفي نفس الوقت الشخص الغامض بيقدر انه يتغلب على رافي وبيروح لسميره واصحابها وبيقول لها هات الاله الكاتبه. فبتهدده انها هترميها من فوق التله. فبيقول لها لو عملتي كده هرميكم وراها. وهنا رافي بيظهر وهو سايق عربيه وبيصدم الشخص الغامض فبيفقد الوعي. وعلى الجهه الثانيه جيني بتهاجم شبحها وبتضربها وبتشدها من شعرها وبتاخدها للدور الثالث وبتقول لها انا هقتلك بنفس الطريقه اللي قتلتي بيها امي. لكن الشبح بتروح ماسكاها وزقها من الشباك. فجيني بتمسك في السور. وقتها الشبح بتقول لها ما بقيناش محتاجين لدمك وولادك موجودين هنضحي بيهم مكانك. وفي الاثناء دي رافي بيحط الاله الكاتبه جوه العربيه وبيقطع كابل البنزين وهو والاطفال بيزقوا العربيه ناحيه التله وبيطلع الكبريت وبيولع في خط البنزين اللي نازل من العربيه. وفي اللحظه دي الشخص الغامض بيستعيد وعيه ولما بيشوف اللي بيحصل بيرمي نفسه ورا العربيه اللي بتقع من فوق التله. وبعد لحظات العربيه بتنفجر. وفي نفس اللحظه دي اللي بتنفجر فيها العربيه الشبح بتتبخر. وبس يا سيدي جيني بتقدر توصل للشباك وبتدخل الفيلا. ولما بتطلع تدور على ابنها بتلاقيه داخل الفيلا مع رافي واصحابه فبتطمن انه بخير. والصبح جيني بتولع نار وبترمي فيها دميه فقير وساعتها بتتفاجئ بهيكل عظمي في حجم الدميه طالع من جوه النار وبيجري ناحيتها فبتدوسه برجليها وبتكسره. في الاثناء دي بيوصل جوزها اللي ملوش 30 لازمه فبتسلم عليه ولما بيدخل الفيلا بيفتح شنطه هدومه وساعتها بيطلع قميص غرقان بالدم وشكله كده عمل مصيبه في مومباي. وعلى الجهه الثانيه سميره واصحابها بيروحوا يزوروا موسى في المستشفى وبنعرف ان الدكاتره قدروا ينقذوه في اخر لحظه. ولما بيسالهم على الاله الكاتبه سميره بتقول له انهم اتخلصوا منها هي وفقير. تعالوا بقى نروح للمكان اللي العربيه وقعت فيه. وطبعا الاله الكاتبه بتكون اتحرقت واتدمرت على الاخر. وهنا بنكتشف ان الشخص الغامض ما ماتش. بيطلع مين بقى؟ ابن فقير وبيروح ماسك الاله الكاتبه اللي اتحرقت وهو منهار وبيقول لابوه انا هضحي بحياتي علشان ترجع تاني. وعامه بيحط ايده على قلبه وبيقرا التعويذه وبعد لحظات الدم بينزل من عينه وبقه على الاله الكاتبه وساعتها بتمتص الدم وبترجع تاني جديده زي ما كانت وابن فقير بيموت. وهنا بيخلص المسلسل. وما تنساش الصلاة على النبي واللايك والشير والسبسكرايب للقناة. وبس كده، سلام.